عليكم اخوتي العزاز، ça va شوية مع الاحوال الجويه؟ ايوا وحنا خوتي حنا في الدار نديرو la télévision، انا والعائله، انا وبويا وكاع مروبله، نديرو الطابله، نجمعو حنا عائله، نستغلو la chaîne، نستغلو la télévision، la chaîne دزاير، انا مجمعين نستغلو، وفجاة يديروا لنا احوال جويه. في الاحوال الجوية ما بقى حتى واحد. الشيباني تاعي نسخط من بلاصه، انا دخلت في الطابله قلبتها ويا على فمه، ما مسكينه مريضه وبالمريكزات قعدت في بلاصتها دايرة هاك. تروبلت الدعوه. علاه تروبلت الدعوه؟ الاحوال الجوية تاع الجزائر خو، فهمني، درنا شو احوال جوية نستغلو. انا بغيت يا درتو. الدنيا. نمر إلى توقعاتنا لأحوال الطقس المرتقبة لصبيحة يوم غد. إذا لدينا أجواء احوال جويه. دروك انت شتي غير الاحوال الجوية تاع الطقس، ما شتيش الاحوال الجوية تاعي انا. دروك انا كي نستغل عليك انتيا الاحوال الجوية تاعي الداخل كي راه صاري لي انا، راكي معايا 45 degrés هنايا. 100 degrés، 1400 degrés، يا دعوة راهي عندي هنايا. انا شغل يشوف لي احوال الجوية تاعي من نستغل عليك انا و... ها coupé حالة 18. Normalement كي عارفه علاه يصرى لي كيما هكا، ها كي عارفه، normalement راكي عارفه، راكي عارفه. والله ماني عارفة. امك ما تحلفيش، على بالي بلي على بالك، على بالك، ايوا راكي عارفه. الصحة الآخر الدعوة معمرة، فاهم انت؟ ما شتاش مين كنت مش راك على عارفه، ما تحشميش، تقبوش حشمه شوية ولا انت محال مش متزوجة انت، خاطر ما نظنش انا راجل ما عندهاش غير على مرته يطلق مرته كيما هاك. ما نظنش انا راكم فاهميني. L'essentiel اكيد غبنينا في la télévision وحنا مازال عندنا الحشمة وعيب هاد الصوالح، حنا مازال عندنا حرمه والحمد لله يا ربي. عيب هكا مريح مع امك واختك ومع ابوك وكاع حتى تبان هاد الحية هادي تبان في la télé. الله يهديك اختي والله يهدينا كاع معاك. L'essentiel انا نخليكم واحد الرقصة، هاد الرقصة هادي سموها رقصه الاحوال الجوية، راكم ça va شوية.